السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة ديالكم التقنية أسامة تكنولوجي. اليوم عندنا هاد الشرح ديال كيفية الكونفيغوراسيون ديال هاد الروتور من نوع جاز تيل AR 531 أولا 5315 U. هاد الروتور كما كتعرفوا كيخدم مع الكابل اتصالات المغرب. من بعد ما كونفيغوريوه، اليوم نوريكم الطريقة ديال الكونفيغوراسيون ديالو بطريقة سهلة جدا. اول شيء غادي نلصقو الضو ديالو هنايا، كنلصقو الضو كيشعل، كنتظرو حتى كيشعل وكنريستيوه بشي إبرة ولا شي حاجة رقيقة باش نريستيوه من هذا المكان هذا. لكن بعد ما يشعل، دابا باقي ما شعلش، يلا لامبا وحده هي اللي شاعله، انتظروه شويه. صافي من بعد ما كيشعل كنريستيوه، كنبقى تقريبا واحد 15 ثانيه وكنحيدو الإبرة وكيقوم بالريست. من بعد كندخلو من البيسي، كنطابيو الادريس اي بي وكنكملو طريقة الكونفيغوراسيون، نشاهدوها مع بعض التتمة ديال الفيديو مع البيسي. صافي ريستيناه، هاي ولات كتشعل دغيا، هو تريستا صافي. دابا غنكونيكتوه مع البيسي ونكملو العملية ونشوفو الشرح ديالنا. من بعد ما قمنا بضبط المصنع ديال هاد الروتور، دابا غادي نقومو بالتوصيل ديالو مع البيسي بكابل ايثرنيت RJ45 ونشغلو الروتور ديالنا ونطابيو الادريس اي بي في المتصفح ديال الانترنت، نطابيو 192 168 1 ونديرو اونطري. كيف ما كتلاحظوا ابو دخل لنا الواجهه ديال هذا الروتور. عاده غيطلع لكم واحد البوط ديالو كتدخلوا اليوزر نيم والباسورد اللي هو ادمين. من بعد غتدخلوا لهاد الصفحه هذه. دابا غادي نجيو لهاد ادفانسد سيت اب وغادي نجيو لهاد وان سيرفيس. هنا غادي نلقاو ديجا كاينين هاد جوج كونفيغوراسيون قديمه هنايا، غادي نديليتيوها نديرو ريموف ونحيدوهم. من بعد غنديرو اضافه اد. هنا غادي نخليو هذه 835 وغادي نديرو اونطري اولا نيكست. هنايا غادي نخليو هاد الاختيار هذا تريبل بي او او، يعني تريبل بي اوفر ايثرنت. من بعد غنديرو نيكست. هنا غادي ندخلو وحده من هاد الثلاثه اللي غنقول لكم، هي سي اي 0011، يعني ندخلوها في اليوزر نيم او في الباسورد، اولا سي اي 0012 اولا تيست 2009. انا كنكتفي بهذه هي سي اي 0012 وكنعاودها هنايا سي اي 0012. وهنايا ممكن تكتبوا اي حاجه، ممكن ما تكتبوا والو، كنكتب ايام يعني اللي حسب اتصالات المغرب. ومن الاحسن ديروا اليوزر نيم والباسورد اللي عندكم في الكونطرا ديال اتصالات المغرب، واللي ما كيتوفرش عليها هو اللي يقوم بادخال ديال هاد الكودات هادو. من بعد غنجي نديرو نيكست. في هاد دي ان اس بريمير دي ان اس سكندري دي ان اس غادي نديرو هاد دي ان اس هذا 8.8.8.8 ونجيو هنا عاوتاني نديرو 8.8.4.4 ومن بعد نديرو نيكست. نديرو نيكست سيف اند ابلاي. هذا هو الكونفيغوراسيون ديالنا الجديد، يعني هو اللي غنكتفيو به. هو هذا الكونفيغوراسيون ديالنا. دابا غندوزو للمرحله الثانيه وهي نتيليشارجيو الباك اب، باش اللي بغى يستعين بالباك اب هو اللي غيقوم به، اللي ما بغاش الباك اب يقوم ادخال هذه الطريقه يدويا. وقبل ما ندخلو الباك اب، يعني قبل ما ننزلو الباك اب، غنقومو ببعض التغييرات في الواي فاي، يعني في الوايرلس، باش يسهل عليكم تدخلوا وتغيروا الاعدادات بسهوله. اول حاجه غادي نجيو غادي ندخلوا الوايرلس، غادي نغيروا الاسم، نخليوه جاز تيل كيف ما كتلاحظوا، ندير سيف اند ابلاي.
من بعد غنجيو للسيكيوريتي غادي نخليوه مفتوح. السيكيوريتي غنخلي لكم مفتوح باش ممكن تدخلوا بسهوله وتغيروا الاعدادات ديالكم، وديك الساعه ديروا الكود اللي كيناسبكم نتوما. سيف اند ابلاي. اوكي. ودابا غادي نجيو للماناجمنت وغادي نتيليشارجيو الباك اب، غادي نخلي لكم حتى هو الرابط ديالو في صندوق الوصف باش تنزلوه وتدخلوه دايركتومون. غنجيو للماناجمنت دايركتومون كطلع لك هادي غدير باك اب سيتينغ. هنا غتيليشارجي الباك اب هو هذا. هذا هو الباك اب. غادي نرونوميه نسميه AR 5315 اي هو هذا. وغادي نديرو كوبي نديرو كولي في البيرو. ان شاء الله لما غادي تيليشارجيو هاد الباك اب هادي غتدخلوا لهاد الواجهه كيف ما هكا، غيكون ديجا ما مكونفيغوريش ما حتى حاجه. غادي نجيو لهنايا الماناجمنت، من بعد غنجيو للسيتين وغنجيو ابديت، غنديرو شوز فايل وغنكوتشيو هاد الباك اب هذا هو اللي غنختاروه وغنديرو اوبن وغادي نديرو ابديت سيتينغ وغادي ننتظرو تقريبا 2 دقائق وغادي يقوم بالكونفيغوراسيون ديالو اوتوماتيك بار باك اب. هذا ما في الامر. لما يسالي هذا صافي الروتور كيطفى وكيشعل وكتدخل الويفي ديالك كيكون بلا كود ولا والو، وكتدخل وكتبدل الكود ديالك، كتبدل السميه ديال الويفي ديالك، وها هو الروتور خدام مع اتصالات المغرب بنجاح. والى هنا كينتهي الشرح ديال حلقه اليوم، وكترجاكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتفعلوا زر الجرس وما تنساوش تشجعونا، واللي عنده شي تساؤل ممكن يخليه في التعليقات لتحت وان شاء الله غادي نرد عليكم كاملين. وكنشكركم على المشاهده من جديد، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.